السلام عليكم لي زامي، جيسبر راكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في وطني 2017 سيسيون غاتراباج. غادي نجيكم منها مي حنا كنخدموا غير التمرين ديالنا ناسيونال 2017 سيسيون غاتراباج، وبالضبط في لي سويت نيميريك. فوالا نبداو على بركة الله، ندخلوا في الدرس، ندخلوا في الوطني. Soit la suite numérique UN définie par U0 égale à 17, quel que soit n appartenant à l'ensemble n appartient à n. UN زائد واحد كتساوي 1 على 4 UN زائد 12. سبق لينا وجاوبنا على هذا في لي زيكزامبل في الكور، يعني ديال لي سويت نيميريك، بلاي ليست ديال لي سويت نيميريك. سبق لينا وجاوبنا على هذا السؤال. مونطري بار لا ريكورونس، ما فيها باس نعاودو عاوتاني. ذكر مونطري بار لا ريكورونس UN كبر من سوبيريور 16. حنا اول حاجه كنبداو بوغ، هادشي حفظناه، هادشي درنا فيه 4 ديال لي فيديو. هاد لا ريكورونس سرطناها بوغ ان ايكالا 0. علاش؟ لونسومبل ان اون يو 0 ايكالا 17. 17 كبر من 16. الوغ كنقول لك انت كتب ليا الوغ لا بروبريتي zip est vrai. Pourquoi? Pour n égale à 0. Supposons, ou là on suppose. Supposons, ça fait des supposons que U0, UN, كنحيد هاد المونطخ باغ لا ريكورونس، كنقول supposons que UN كبر من 16 وكنكتب هادي n appartient à l'ensemble n. ضروري montrons. صافي راه قلنا هادي راه بحال المنهجيه تحفظات. مونطخون كو هادي كنزيد حداها واحد يو ان زائد واحد كبر من سيد. هنا كنبدا واش كندير لونكادغومون ولا كندير الفرق لا سوستراكسيون. كنجيب هادي لهنا. شوف راه كاع التمارين تقدر تخدمهم بالفرق، مي حنا كنعطيو لاستيس ديال كل وحده كيفاش كتدخلها. هنا يو ان زائد واحد، هاد يو ان كاينه في البسط ولا في البسط وفي المقام، يعني محطوطين على السطر. يعني هنا غدير الفرق كيفاش غدير التقطيع. غتهز هذا وتقول ليه اون يو ان كبر من 16. رجع وضرب لي على يو ان فاش مضروبه في 1 على 4. الوغ ضرب في 1 على 4، ضرب هنا في 1 على 4. 16 في 1 على 4 في كالكول شحال غادا تعطيك؟ حسبها في كالكول غتعطيك اسيدي 4. درت هادي شحال زائد هنا؟ زائد 12. هاهي 1 على 4 يو ان زائد 12. بيان سور 16 زائد 12 هي 6. دابا شنو هي هادي؟ ها هي يو ان زائد واحد كبر من 16. وغتجي غتقول ليه ما كاملاش جوج دقائق. دابخي لو برانسيب دو récurrence, d'après le principe de récurrence, quel que soit n appartient à l'ensemble n, U ان كبر من 16. وترى ساهله بالخفاء. عرفتي شنو البلاي ليست سرطناه صافي. بحال هاد السؤال هذا حسيت بشي واحد اخرين، شي واحدين كيقولوا من الكاميرا دوز الساد، شي واحد كيقول اطحان. هنا كيسيون بي مونطري كو ان est strictement décroissante. allez هنا لا كيسيون montrer que un est strictement décroissant. C'est ça? Décroissante, voilà. Décroissante. On dit que UN convergente. Décroissante. شوف عطينا منهجية. UN زائد واحد ناقص UN خاصها تساوي ليا، خاصها تكون صغيرة من الزيرو. كيفاش كنبدا؟ شوف تساوي هادوك. رجع للبلاي ليست، كنقول لك رجع للبلاي ليست. العباره ديال هادي شوف غتهز لي هادي غتحطها فين هاي 1 على 4 يو ان زائد 12 ناقص يو ان ايكال. ملي كدير هادي كتجمع يو ان مع يو ان والعدد مع العدد. يو ان جا اخويا كتب يو ان. شحال المعامل ديال هادي؟ 1 على 4 ناقص هنا اش كاين هنا؟ ناقص 1. 1 على 4 ناقص 1 في كالكيل شحال غتعطيني؟ عطيني هي ناقص 3 على 4 وهذا العدد بوحدو الوغ زائد 12 تساوي. غتمشي عاوتاني قلت لك هذاك الملخص اللي عطيتك حطو قدامك. اش كندير؟ كنعمل بالعدد اللي حدا يو ان. غنرجع للبلاي ليست
وشوف انا عارفك دابا انت فاهم وجيتي دخلتي ديريكت لهنا، عرفتي ملي غتدخل بلاي ليست غتبدل لك الفكره ديالك صافي، غتولي اواه ترى وليت كنقرا منهجيه في الفمار. ناقص 3 على 4 عامل. شوف كتعمل بالعدد اللي حدا يو ان ديما، كتشد هادي قسم على هادي مقسوم على هادي غتبقى يو ان. سير الكالكولاتريس 12 قسم على ناقص 3 على 4 شحال تعطيني؟ عطيني ناقص 16. سير الكالكول كتب هادي مقسومه على هادي عطيك ناقص 16. ساليتي هنا باقي ما ساليتش كتقول لي اون في لا ريكورونس، هاديك لا ريكورونس كتاخدها يو ان كبر من 16. واش كدير؟ كتاثر ليا هادي منهجيه، انا جيت نعاود المنهجيه الوغ بحال كنضيعوا في الوقت. رجع لا فيديو الخامس اللي داير فيه هاد اللعيبه هادي صافي. دونك 16 تجي هنا ولا يو ان تمشي هنا؟ انا نقول لك اتاثر انت هادي شكون اللي عندها الناقص يو ان ولا 16 عند 16 الوغ 16 اللي غتجي هنا هاي يو ان ناقص 16 كبر من الزيرو. شوف فاش غنضروبها في ناقص 3 على 4 عامل يو ان ناقص 16 وغنضرب في ناقص 3 على 4 غتبقى زيرو كبر. غتسمع طا طا طنيو طا طا طني طننا طا. علاش؟ حيت ضربتي في عدد سالب، وملي كتضرب في عدد سالب راه كتقلب لك الرتابه. وشنا هي هادي؟ راه هي يو ان زائد واحد ناقص يو ان اصغر من زيرو. ولا يو ان زائد واحد ناقص يو ان اصغر من زيرو الوغ يو ان مالها اي strictement décroissante صافي. جا في لا كيسيون الاخر ويقول لك et en déduire que UN est convergente. الغوصيه ديال الماتش هي سي اف في كونفيرجونت، تكتب لي كونفيرجونت. الا بغات تكون كونفيرجونت خاصها تكون ماجوري كرواسونت ولا مينوري او ديكرواسونت. شاش غتقول لي؟ on a UN est strictement ولا قول لي décroissant. on a UN est strictement décroissante ياك. اي الا كان ديكرواسونس خاصها تكون مينوري. اي اسمع اي مينوري. باش كنعرفوا مينوري؟ كنشوفها هي والعدد، قلتها لكم الا العدد الفم عنده مسدود عدد صغير مينوري بار العدد، الا الفم محلول عند العدد يعني العدد كبير ماجوري بار العدد. مسدود الفم عند هادي اي مينوري راه ديما كندور وكنقول الناس اللي دخلت ديريكت عندي في البلاي ليست ديال لي سويت نيميريك يعني بغات غير تفهم الوطني راكم فاهمين. ولا نصيحه من عندي رجعوا للبلاي ليست وراه غتزيد ماشي الزفت غتلصقوا ايمينوري باغ العدد 16 صافي. لا غتقول لي الوغ يو ان اي كونفيرجونت كتب انت كونفيرجونت صافي. سا مارش دوس. راك لي انا قال لك on considère la switch Vn telle que Vn هاي شحال كتساوي pour tout entier naturel n est un nombre entier naturel. Montrer que sur la question A قال لك هنا montrer que Vn مالا est une switch géométrique. واش عطاك؟ اسمع عطيك هو Vn égale UN ناقص 16 UN موان 16. عطاك هادي. اسمع مزيان. عييت ما نقول لك رجع للبلاي ليست ولكن ماشي مشكل غنذكروك. Vn زائد واحد خاصها تساوي ليا شي عدد فوا Vn. اش كيتسمى هذا؟ كيتسمى الغازون. مزيان. شوف هاد Vn هاد العدد كتبو، ولكن شنو هي Vn؟ كتكون عندك هي UN ناقص 16 وراه هاد الشيء خاصك توصل ليه. هذا راه هو السطر الاخر. كندوي معاك السطر الاخر راه كنضرب معاك في السطر الاخر. واسمع اش كدير. كتقول ليه اون اسمع هادي كتزيد عليها واحد Vn زائد واحد كتساوي لنا UN زائد واحد ناقص 16 ايكال شنو هي UN زائد واحد؟ هاي هي واحد على 4 UN
زائد 12 ناقص هاد 16. ها 1 على 4 كنجمع يو ان مع يو ان مع عدد مع عدد. ها 1 على 4 يو ان. 12 ناقص 16 شحال؟ هي ناقص 4 تساوي. انا خاصني نوصل لهنا باش عرفت استاذ. كنقول لك ديما في المات فيزيك سيونس كيف ما كانت هاد لا ماتيير هادي، اسمع ديما عرف اش باغي توصل، ما تبقاش غادي. فين هو غادي؟ انت راك باغي تضرب القاعده مضروب في في ان. شنو هي في ان؟ هايا اورينتاتك هادي، كادراتك ما خلاتكش تسرح. انت خاصها تكون يو ان ما حداها حتى شي حاجه. اش حدا هنا؟ 1 على 4 غتعمل ب1 على 4. هادي مقسوم على 1 على 4 غتبقى يو ان. 4 مقسوم على 1 على 4 هي 16 ومع الناقص هي هادي. شوف لي واش هادي هي هادي وهاد العدد هي 1 على، اذا 1 على 4. اذا 1 على 4 في ان. وغتكتب صافي هاي وغدور الورقه. شوف اش غادي دير وغتكتب ليه alors في ان مالها est une suite géométrique de raisons 1 sur 4. ولكن راك باقي ما ساليتيش. شاش قال لك؟ قال لك et son premier terme. Le premier terme شنو هو premier terme؟ اسمع on a Vn égale à Un moins 16. Premier terme عندنا n. اسمع عندنا n كتنتمي ل n. بأول رقم ديال n شنو هو؟ راه هو زيرو. يعني تحسب ليا في زيرو égale à U0 ناقص 16. شحال كتساوي ليا U0؟ هاهي 17 ناقص 16 صافي 1. يعني في زيرو égale à 1. يعني غتقول ليه et son premier terme غتقول ليه le premier terme égale 1. صافي يعني في زيرو égale à 1. شو السؤال اللي من بعد؟ اون ديدويغ يو ان اون يو ان ايكال هادشي. يو ان ايكال هادشي. سمعني مزيان. شنو السؤال؟ بي قال لك اون ديدويغ كو يو ان ايكال 16 زائد. هنا هذا سؤال غير مباشر. هاد يو ان هادي اللي كتشوف فيها، هاديك يو ان اللي كتشوف فيها هادي، انا عندي في ان لي جيومتريك. يو ان ما جيومتريك ما اريتميتيك ما تزفته. اش غادي دير؟ اسمع راه قلت لكم رجعوا البلاي ليست. هي رجع البلاي ليست كتجبد. اسمع يو ان اون فونكسيون دو في ان و في ان اون فونكسيون دو ان وكترجع كتعوض هذاك الشيء هنايا. وها انت اون في ان كتساوي لنا يو ان ناقص 16. هاد 16 جيبها هنا. الوغ في ان ناقص 16 زائد 16 كتساوي لنا يو ان. ياك مزيان؟ ساد هادشي اللي قلتي جبدناه. ولكن هادي اون فونكسيون ديال هادي. رجع بحال سؤال وسط السؤال. ها انت اون اش مثلا اون في ان مالا اون سويت جيومتريك. الوغ غتجبد ليا باش تجبد ليا في ان اون فونكسيون دو ان. اسمع العلاقه ديال في ان كتساوي لنا في بي في كيو اس ان ناقص بي. هادي كتعوضها يا زيرو يا واحد. علاش زيرو ولا واحد؟ على حساب المجموعه ان ولا ان اطوال. في ان ايكال هنا في زيرو فوا كيو هو الاساس 1 على 4 اس ان ناقص زيرو. في ان ايكال شنو هو في زيرو؟ ها هو في زيرو لو بروميير تاعها. يعني واحد نضربها في هادي غتبقى 1 على 4 اس ان. ها انت جبدتي دابا هادي ورجع عوضها هنا. صافي حيد عليا هادي. يو ان ايكال ها هي يو ان ايكال 16 زائد 1 على 4 اس ان. ها هي 16. هاد في ان ها هي ايكال يو ان. ها هي يو ان ايكال 16 زائد. صافي ها انت وصلتي لها. اش بغيتي؟ صافي بيسل. ويقول لك بوي كالكولي لا ليميت. تحسب لا ليميت. اسمع كالكولي لا ليميت. لا ليميت ديال اش؟ ديال يو ان. تا ابسل ليميت في العالم هي هادي. شوف
ليميت ديال ان طون فيغ بليس لانفيني. فيديو درت فيه 6 دقائق حشومه كاع وخرجتها، والله الا عيب. يو ان راه هي هادي، 1/4 أس ان. ليميت ديال يو ان راه هي الليميت ديال هادي، ايكالا 16. اش كتخرج باقا 7؟ انا نقول لك كار ليميت ديال ان كتقول بليس لانفيني كتمشي للعدد اللي أس ان. 1/4 أس ان كتساوي 0. منين جبتيها؟ كتشوف العدد اللي أس ان. رجعها 5 دقائق، رجعها 5 دير فيديو فيه 6 دقائق مرقت، فيه 6 دقائق ديال النهاية صافي. كتمشي لهاد العدد هذا وكتحسبو في كالكول، وكتلقى محصور ما بين ناقص واحد وواحد. الا شي حاجه محصوره ما بين ناقص واحد وواحد، أس ان في البليس فين كتساوي 0. 0 زائد 16 هي 16. انت ساليتي. شوف معايا دابا هاد السؤال اللي جديد عليكم. سي déterminer اسمع déterminer la plus petite valeur la plus petite أصغر la plus petite valeur أصغر قيمة de n ديال n pourquoi pour من أجل laquelle من أجل شنو؟ من أجل laquelle شنو هي القيمة un تكون صغر من 16.0001. اسمع دابا ان، دابا نشرح لك. ان كتنتمي لان، وشنو هما الان؟ هي جميع الاعداد الصحيحه الطبيعيه، يعني لي نومبر اونتيي غيير. شنو هما لي نومبر اونتيي؟ 0 1 2 3 4 انسي دو سويت. شنو هو اصغر قيمه اللي نعطيوها لان وتكون هاد يو ان صغر من صغر من 16.0001؟ شوف معايا. اون شنو هي يو ان؟ هاهي. شنو هو العدد اللي نعطيو ان وتكون هادي صغر من هادي؟ انا نقول لك 16 زائد 1/4 أس ان. هادي راه لك باش تخدم بها. صغر من 16 1 2 3 1. شوف خلي هادشي ديال ان ودير الاعداد اللي هي 1/4 أس ان صغر. هادي غتجيبها هنا، غدير هادي ناقص 16، حيت 16 غتولي هنا ناقص 16. شحال غتعطيك؟ 0.0001. متفقين؟ متفقين. انت عندك واحد القاعده، الا بغيتي تهبط عندك الاس دخل الالين، دخل الالين. هاي الين ديال اكس اس ان، اي حاجه اي حاجه اس ان كيهبط الاس. وهنا ملي غتدخل هنا الالين غيهبط هذا، حيت غندخل الالين بين قوسين هادي. الوغ ديريكت نهبط هادي، راه باينه بلا ما نتعطل فيها. ان الين ديال 1/4 ايكال، ماشي ايكال، انفيريور الالين ديال 0.1 2 3 1. صافي دخلت الالين، ملي دخلت الالين هبطات. قاعده هاي مزيان. راك ليا الالين. اسمع الالين ديال 1 على اكس، الين ديال اي الين ديال 1 على ايتها حاجه هي ناقص الالين ديال هاد الحاجه اللي هنا. قاعده انا كنفكر في القواعد ديال الالين. هانت الالين داخل فليكس، داخل بلي سويت. هانت ان خليها ان، الين ديال 1/4 بحال نعوض هنا باكس ب4 هي ناقص الين ديال 4، ولكن ما ديرش ناقص تجي هنا ناقص الين ديال 4 صغر من الالين ديال 1 2 3 4 طرن. انا بغيت غير ان تبقى هنا، ها ناقص ان الين 0 1 2 3 4 مقسومه على الالين ديال 4. اسمع انا باغي نحيد الناقص، يعني غنضرب في ناقص هنا وناقص هنا، غتولي هي ان. غتقلب هادي. علاش غتقلب؟ هي 0.001 الين ديال 4، حيتاش الضرب في عدد سالب تقلب الرتابه، الا كان كبير كيولي صغير. انا غنعطيكم القيمه ديال هادي تمشي الكالكول، غدير ناقص الالين ديال 0.0001 سد القوس هنا 3 الاصفار، ياك 3 الاصفار 1 2 3 6. وهنا الالين ديال 4 غتحسب هادي غتعطيك ان 6.64. كالكول هنا ما عنديش دابا في هاد اللحظه هادي. الو غتحسب لي هادي غتلقى هي هادي اصغر قيمه. دابا ان تقدر شنو هو العدد اللي فوق من 6.7 8 9، ولكن قلت لك اصغر فالور اللي يمكن لها تاخذ ان.
شنو هو الحاجه اللي فوق من 6.64؟ راه كاينه 7 و8 ولكن فوق من 6 ولكن اصغر وحده. يعني بالدارجه الحاجه اللي كبر من 6 مباشره راه هي 7، حيتاش ان هي 1 2 3 4 5 6. الحاجه اللي فوق من 6 هي 7 صافي. alors la plus petite valeur de n باش تكون pour laquelle un inférieur à 16,0001 est 7. راه هي 7 n égale à 7. واضحه دابا هنا وطني مفهوم. هذه بوحدها اللي جديده عليكم، ديطايتها بشويه حيت لا بليبار ديال التلاميذ ما عرفوش هذه وتحطات في وطني ديال 2014. جيسبيغ ان يكون هذا الشيء مفهوم بخير وعلى خير. كان شي تساؤل مرحبا في لي كومونتير. تشاو، تلاقاو في وطني اخر.